الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أيها الأحبة الكرام، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وحياكم الله في روضة من رياض الجنة ومجلس من مجالس الإيمان. أسأل الله جل في علاه أن يجعلني وإياكم ممن ترفع لهم الدرجات وتعلى لهم المنازل في الجنة. حديثنا أيها الأحبة عن نعمة عظيمة أنعم الله جل وعلا بها علينا، حرمها بعض الناس وابتلوا بفقدها، أما أنا وإياكم فنتمتع بهذه النعمة، ألا وهي نعمة البصر. إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. هذه النعمة أيها الأحبة، نعمة البصر، تحتاج منا إلى عناية، وهذا الكلام الذي سأقوله هو لي قبل أن يكون لكم. والله إننا جميعا لبحاجة إلى أن نعظ أنفسنا أيها الأحبة في هذه النعمة، نعمة البصر. كان فيما مضى أيها الأحبة كانت تذرف العيون من خشية الله جل وعلا، وكانت تلين القلوب حينما تسمع ذكر الله جل في علاه. فلما انشغلت هذه الأبصار فيما لا يرضي الله جل وعلا وتساهلنا، قل يا إخواني منا من لم يتساهل في أمور كانت فيما مضى أمور عنده لا يمكن أن يتساهل فيها. كان الواحد منا إذا رأى صورة امرأة في شاشة غض بصره مباشرة، أما الآن فأصبح الواحد منا قد ينظر دون أن يجد حرج، مع أننا مأمورون. قل للمؤمنين يغضوا ولا يفتحوا أبصارهم. يا إخواني، يغضوا ولا يفتحوا؟ يغضوا. أما في هذه الأزمنة فأصبح ليس نغض، بل يتعمد الإنسان، فتمر الصورة وينظر إليها وكأنها، وإذا نصح بعضهم قال والله ما تؤثر فيه، والله ما تؤثر. نعم يا إخواني، كما يقول أحدهم، يقول لأحد السلف، يقول كم أنا أعصي الله جل وعلا وما عاقبني الله. قال كم يعاقبك الله وأنت ما تشعر. كم نعاقب أحيانا بسبب إطلاق البصر. إذا كان يا إخواني السلف الصالح كانوا يقولون أن مما يسبب قسوة القلب فضول النظر، يعني أن تنظر في أمر مباح لكن تكثر من النظر فيه، هذا يؤثر على القلب ويؤثر على الخشوع، فما بالنا إذا أصبح النظر يطلق فيما حرم الله جل وعلا. الصورة أصبحت عادي أن الإنسان ينظر لها، مع أن النظر سهم مسموم من سهام إبليس. النظرة يا إخواني كما يقول بعضهم، قد ينظر الإنسان وليس كل ما تراه تستطيع عليه. قد ينظر الإنسان إلى أشياء ثم يتشوق قلبه إليها فيشعر بحرقة وبألم قد لا ينطفي هذا الألم. كم يا إخواني من نظرة أوردت صاحبها المهالك. يقال أن رجل خرج مجاهدا في سبيل الله، حتى نعرف خطورة النظر، خرج مجاهدا في سبيل الله يقاتل في سبيل الله، فكأنها انطلقت منه نظرة فرأى امرأة فأعجبته، فأراد الزواج منها، فقالت لا سبيل إلي إلا أن تترك دينك وتتنصر. بعض الناس يقول يا أخي نظرة، نعم نظرة، الأمر يبدأ بنظرة. فلما عشقها وتمكنت من قلبه ترك دينه من أجل هذه المرأة، بل وترك المسلمين الذين كان معهم وانطلق إلى صفوف النصارى. يقول صاحبه مررت عليه بعد سنوات وإذا به في إحدى أماكنهم، يا عبد الرحيم ما فعل الله بك، ما فعل الله بالقرآن الذي في صدرك؟ قال نسيت كل ما في قلبي من القرآن إلا آية ربما يود الذين كفروا. لا يتساهل الإنسان، لا يتساهل بالنظرة. كم يا إخواني ونسمع الآن أناس ما ظنوا من أنفسهم أن يقعوا في مهالك، فلما نظروا وتساهلوا في النظرات والله أمور نسأل الله أن يسلمنا وإياكم.
بل أصبح يا إخواني، أصبحنا الآن في هذا الزمن، أصبحت هذه المشاهدات، أصبح الآن يأتي الرجل والمرأة أمام الناس ويتحدثون في المرأة في أجمل زينتها، والرجل يتحدث معه وكأنها إحدى محارمه، وهناك من يتابع ويشجع ويؤيد وكأنه يقر على ما يفعل، وأصبحت المتابعات بالملايين لمن يعصي الله جل وعلا وينظر ويتمتع. هذه النظرات ما تمر يا إخواني، إنما لها آثار على قلوبنا. نشتكي نقول لماذا نصلي ما نشعر بلذة الصلاة؟ لماذا نقرأ القرآن الواحد من يقرأ مجرد ما يفتح ما يستطيع أن يكمل سورة؟ لماذا أحيانا يأتي رمضان فنصوم رمضان ونسمع عن فضائل رمضان، ثم يخرج رمضان نسمع كلام لكن ما نجد لذته وحلاوته؟ كل ذلك من أسباب أن نطلق أبصارنا وأسماعنا وأن نملأ قلوبنا بما يغضب الله جل وعلا. فيا إخواني ننتبه، هذه الأجهزة التي في جيب كل واحد منا هي نعمة من نعم الله، والله إنها نعمة من نعم الله، وفيها من الخير ما لا يحصيه إلا الله، وهي باب من أبواب الشر عظيم. والعجيب يا إخواني تجد أحيانا بعضهم لا دين له لكنه استفاد من هذه الأجهزة في دنياه، يتعلم صناعات في دنياه. وتجد أحيانا من هم على دين أهل الإسلام، تجد العجيب أن أكثر المواقع التي يكون فيها ما يضر بأبصارنا تجد من يتابعها من أبناء المسلمين. لما تأتي الإحصائيات وإذا أعداد مهولة من يتابع هذه المواقع التي ينظر إليها وهي تؤثر على قلبه وتحرق قلبه. أحيانا يا إخواني الإنسان قد تمر عليه صورة ويفاجأ، إنما هي النظرة الأولى ثم يغض بصره، وليست النظرة الأولى أن يأخذ، بعضهم يقول نظرة أولى ثم يمد بصره وقته ويقول هذه نظرة أولى ما تضرني. فرق بين من يحفظ بصره وبين من يضيع بصره. الذي يحفظ بصره صحيح أنه قد يجد ألم، وده يشوف، وده ينظر، وده يتابع، وده يستمتع مثل الناس، وده يشوف هذه الصور، لكنه يغض بصره وقد يشعر بألم بسيط ثم يجد بعد ذلك نور في قلبه، نور يقذفه الله في قلبه. يقول أحدهم نصح أحد المشايخ، يقول نصحني أحد المشايخ، يقول كنت أرى أحد المشايخ فأراه في السوق، يقول أستغرب أتابعه، يقول فشوفه كل ما شاف امرأة غض بصره. قلت وش هذا مو زينا؟ يقول في يوم من الأيام حاولت أني أفعل كما فعل، يقول فوجدت في قلبي لذة وحلاوة. غض البصر فيه صبر يا إخواني، وكما يقول الشاعر الصبر مثل اسمه مر مذاقته لكن عواقبه أحلى من العسل. الصبر مر، أن ترى صورة جميلة ودك تشوفها والشيطان يزينها، والمرأة تخرج فيستشرفها الشيطان يزينها الشيطان، فالرجل يبغى ينظر. فكيف إذا أصبحت في هذه القنوات وفي هذه الوسائل في أجمل صورة تزين المرأة في أجمل حلة وفي أجمل صورة، لو لم تزين لما نظر إليها، بل بعضهم أحيانا في أبشع صورة لكنها لما تزين وتجمل، حتى بعضهم يا إخواني أصبح يزهد في زوجته، بل بعضهم لما أطلق بصره أصبح يطالب زوجته بأن تفعل بعض الأفعال التي تفعلها تلك المغنية أو الراقصة أو الممثلة. فأصبح بعض النساء يشتكون، امرأة عفيفة طاهرة نظيفة شريفة ما تعرف هذه الأشياء ولا تعرف هذا الخنا وهذا الفساد وهذا الشر، لا يقتنع الزوج، يريد أمور أحيانا أن تفعل كما تفعل هذه المرأة ما تستطيع، لأنه رآها في صورة جميلة ولو انكشفت على حقيقتها لعلم أنها على غير تلك الصورة. الشاهد يا أخواني وخلاصة الكلام أن يقف كل واحد منا مع نفسه. سنقف أمام الله جل وعلا، والله الذي لا إله غيره أننا سنقف في ذلك اليوم العظيم. يا إخواني ما يحتاج أن نتكلم، اختم الله جل وعلا على أفواهنا وإذا بجوارحنا تشهد. تخيل لما يشهد عليك بصرك الذي كنت تمتعه، لما تشهد اليد، لما تشهد الفخذين، لما تشهد الرجلين، ماذا يقول الإنسان يوم القيامة؟ فإذا جاء الإنسان يوم القيامة وإذا بسبب هلاكه هذا البصر هذه النعمة. بعضهم يا إخوان الآن يتمنى يقول أمنيتي أن أرى المصحف، أنا وأنت نرى هذه النعمة، يقول أتمنى أفتح المصحف وأقرأ فيه.
فقد البصر من سنوات، بل بعضهم ما رأى المصحف خرج وهو أعمى. وأنا وأنت في هذه النعمة، إنها نعمة عظيمة، فلنجعلها في طاعة الله جل وعلا، نجعلها يا إخواني فيما يرضي الله جل وعلا. هذه النعمة نعمة البصر، علينا أن نشتغل بتلاوة كلام الله جل وعلا. ما أجمل أن تشغل بصرك بتلاوة القرآن، ما أجمل أن تجعل بصرك يتأمل في مخلوقات الله جل وعلا. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت، كيف تشاهد الإبل وهذا الخلق العظيم إلا من خلال هذه النعمة؟ كيف تشاهد الجبال، كيف تشاهد هذه المخلوقات التي خلقها الله جل وعلا إلا من خلال هذه النعمة، نعمة البصر، التي جعلت بعض الناس يا إخواني حينما يشاهد بعض المشاهد يبكي تعظيما لله جل وعلا وإجلالا لله جل وعلا. فالله الله إخواني، وهذا الكلام كما قلت لي قبل أن يكون لكم، الله الله أن نحفظ أبصارنا، وأن لا نتساهل في سماع موسيقى، وأن لا نتساهل في صورة محرمة، وأن لا تصبح كأنها أمر طبيعي أمر عادي. يقول النبي صلى الله عليه وسلم تعرض الفتن على القلوب عودا عودا، وفي رواية عودا عودا، تعود عليه. فأيما قلب أشربها نكتت فيه نكتة سوداء حتى يصبح أسود مرباد كالكوزي مجخيا كالكوب، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا إلا ما أشرب من هواه. بل يا أخوان تصبح تنقلب عند الأمور، يصبح المعروف منكر والمنكر معروف. طيب الآخر صاحب القلب الصافي كلما جاءته فتنة ردها حتى يصبح قلبه أبيض، بعد ما انتكت نكتة بيضاء حتى يصبح قلبه أبيض لا تضره فتنة، لأنه حفظ هذه الجوارح فأصبح القلب أبيض يحميها الله جل وعلا، يدفع الله جل وعلا عنه الفتن لأنه راقب الله. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، يقول أحدهم هذه الآية أوقفتني عن معصية الله جل وعلا 15 سنة، كل ما تذكرتها ابتعدت عما يغضب الله جل وعلا. فأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى، ننهى أنفسنا نجاهدها يا أخواني، وإذا زلت بنا القدم نعود إلى الله ونستغفر ونستشعر أننا وقعنا في ذنب عظيم. أحد الصحابة إن صحت القصة عنه أنه رأى نظرة فلما تأثر قلبه وتألم قلبه اختفى عن النبي صلى الله عليه وسلم، وما أراد أن يقابل النبي صلى الله عليه وسلم، بل إنه ذهب وهجر من حوله، مع أنها نظرة قد تكون نظرة يسيرة لكنه استعظم الأمر وهو عظيم. كما يقول بعضهم لا تنظر إلى صغر الذنب لكن انظر إلى عظمة من عصيت. الذنب قد الإنسان يفعل ذنب كبير ثم يتوب إلى الله ويستغفر ويصعب إلى الله فيذهب هذا الذنب هباء ويتوب الله جل وعلا عليه. وقد يرى الإنسان ذنب صغير فيستصغره حتى يصبح كالجبل. نسأل الله السلامة والعافية. أسأل الله أن يسلم لي ولكم جوارحنا، وأن يحفظ لنا أسماعنا، وأن يحفظ لنا أبصارنا، وأن يجعلنا يا إخواني من أوليائه وحزبه المفلحين، وأن يجعلنا ممن يعانون إذا لم يكن عون من الله للفتى فأول ما يقضي عليه اجتهاد. لا تقول أنا تراك ضعيف وأنا ضعيف إذا ما أعاننا الله جل وعلا. لا تقول أنا أفضل من فلان، إذا كنت في نعمة ورأيت غيرك على خلاف ذلك فلا تشمت، قل الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاه به وفضلني على كثير من خلق تفضيلا. ثم نجاهد أنفسنا، ثم نبين لأولادنا خطورة هذه الأشياء، خطورة هذا النظر الحرام، ونعوض أبصارنا بالنظر الذي يرضي الله جل وعلا. نسأل الله أن يجعلنا ممن تكون هذه النظرات لهم قربا عند الله جل وعلا، وأن يحفظنا من كل شر وفتنة. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات، اللهم اشرح الصدور واغفر الذنوب واستر العيوب، اللهم اجعلنا من أوليائك وحزبك المفلحين. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم أمنا لنا في هذه البلاد، أمنا وأمانا واستقرارا. اللهم زدنا أمنا
وأمانا واستقرارا ورغدا في معيشتنا. اللهم احفظنا واحفظ ولاة أمورنا. اللهم انصر جنودنا المرابطين. اللهم كن لهم معينا ونصيرا. سدد رميهم، ثبت أقدامهم، وانصرنا على عدوك وعدونا. اللهم إنا نسألك يا حي يا قيوم من أرادنا في هذه البلاد بشر وفتنة في دين أو دنيا، اللهم اجعل كيده في نحره واجعل تدبيره في تدميره. اللهم ارم الظالمين بالظالمين، وأخرجنا وجميع المسلمين سالمين آمنين مطمئنين. اللهم انصر إخواننا في كل مكان، انصر إخواننا في فلسطين، انصر إخواننا في فلسطين. اللهم انصرهم على اليهود الحاقدين، اللهم انصرهم على اليهود الحاقدين. اللهم رد كيد اليهود في نحورهم، اللهم رد كيد اليهود في نحورهم. اللهم ادفع عن إخواننا، اللهم ادفع عن إخواننا، ادفع عنهم كل شر وفتنة. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. تم الكلام وربنا المحمود وله المكارم والعلا والجود. ثم الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام ما طار قبل وأورق عود. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها